السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا. اليوم غنحضر معاكم حريرة ديال رمضان المغربية لذيذة وسهلة بالنكهة تقليدية كتشهي. تابعوا معايا الطريقة بالتفاصيل. هنايا عندي الحمص راني رقدته بالليل. هنايا عندي العدس، طماطم مطحونه، بصله، قزبور، معنوس، كرافس، اللحم على حساب بغيتي ديري الدجاج، بغيتي ديري طريفه ديال الدجاج، بغيتي ديري طريفه ديال اللحم اللي بغيتي. انا عندي مركز الطماطم، توابل عندي سكنجبير، ابزار، خرقوم بلدي، فلفل اسود، كمون، درت هنايا تحميره، ودرت عندي الشعرية. بالنسبة للشعريه درت شوية ديال الشعرية ديال السفه، خلطها مع الشعرية الرقيقة كتجي زوينة. وعندي الدقيق. هنايا عندي عويد ديال القرفه، راه كتجي فيها النكهة ديال العويد ديال القرفه كتجي زوينة بزاف. وعندي ضامه ديال الزعفران حتى هي درتها ليها. وبالنسبة لقزبور ومعنوس، انايا déjà كناخذ قزبور ومعنوس وكرافس كنطحنهم وكندير لهم شوية ديال زيت العود والثومه، يعني كنطحنهم مع بعض. ملي كنطحن القزبور كنديرو في بواطه، ملي كنبغي ناخذو كناخذ ملعقة. الطريقة راه زوينة بزاف، يعني ما كتاخديش الوقت باش تقطعي قزبور ملي غتصوبي الحريره، يعني دغيا كتاخدي ملعقة او جوج او على حسب شحال بغيتي، صافي directement كتبداي طيبي الحريره ولا اي. ايوا صافي، من هنا ملي شحرتهم مزيان حتى يتشحروا، دابا غندير لهم ماء سخون. غنضيف الماء سخون، ملي تشحروا مزيان عاد ضيفي الماء سخون، ومن بعد بقاي تضيفي. ومن بعد ملي ديري ماء سخون ويطيب شوية، ديك الماء يطلع شوية، ديك الساعة عاد ديري الشعرية، يعني الشعرية اللي بغيتي اللي عندك رقيقه ولا عندك ديال الصفا حتى هي راه كتجي زوينة، ولا الا بغيتي تخلطيهم مع بعض حتى هما كتجي زوينة بزاف. ايوا صافي، هنايا خديت الدقيق كنخلطو، كندير ليه الماء والدقيق. الدقيق على حساب يعني ال quantité اللي درتي، يعني على حساب، ما نقدرش نقول لك شحال خدا ليا، حيت على حساب كل واحد وشنو شحال حساب يعني ال quantité اللي درتي، فهمتي. ايوا صافي، هاني الحريره ديالي خلطها بالدقيق وها هي. كي جاتكم حريرتي؟ ها هي كي جاتكم. نتمنى تجاوبوني في التعاليق. الا عجبتكم الوصفة ديالي ما تنساوش ديروا ليا like و partage، ورمضان مبارك عليكم وعلينا.